السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد الوصفه اللي هي ديال الكيش كاقتراح للعشاء، تيجي خفيف وزوين. انا في الحقيقه تعجبني بزاف، انا معجبين ديال الكيش. المهم دابا غادي نبدا معكم في المقادير. غادي نبدا معكم هو الاول لاباط شنو تنديروا فيها، وعاد نكمل معكم باقي المقادير بالنسبه للاباراي وبالنسبه لداكشي اللي تيدار في لاباراي. المهم اول حاجه نبدا بها هو الدقيق. عندنا هنا 200 غرام ديال الدقيق، عندنا هنا 100 غرام ديال الزبده. هذه درت غير لابريري، تتجي بحقها زوينه احسن من الزبده الاخرى ديال العبار ديال سنترال ولا هذا. عندنا هنا تقريبا نص معلقه ديال الملحه، انا نص معلقه صغيره طبعا. هنا معلقه تقريبا صغيره حتى هي ديال السنيده. وعندنا هنا بيضه باش غادي نجمعوا العجينه. المهم بالنسبه للعجينه الا جمعتوا داك البيضه هو هذاك، سينو تنقدروا نزيدوا واحد المعلقه ديال الماء. المهم باش تجمعنا العجينه تكون صافي جامعه راسها نقولوا. غنبداو دابا نرملوا الزبده مع الدقيق بهذه الطريقه، نديروها بقرون صبعنا هكذا. المهم هو كي تشوفوا بدات هكذا تترمل، تنزيدوا هذيك المليحه ديالنا، تنزيدوا السنيده. خلاص بالنسبه للسنيده تنديروها غير باش تجي لاباط محمره، تتبقاش بيضه. صافي تنخلطوا هكذا. صافي دابا نزيدوا البيضه ديالنا، صافي نحاولوا هكذا نجمعوا كي قلت لكم ديما هكذا بقرون الصباع، ما تحتاجش يدلك بزاف ولا. اما كي تشوفوا هنايا هاد البيضه تقريبا هي راه جمعات لي العجينه، يعني ما نحتاج نزيد والو. نحاول دابا نجمعها مزيان باش ما يبقاش هاد صافي هي تجمعات، يعني ما احتاجت والو. نجمعها بحال هكذا في شي فيلم اليمونطير وتنخليوها تسرح واحد شويه. ونطون تسرح العجينه، غادي نقليو هاد المقادير الاخرين. هنا بالنسبه للفارس غادي نحتاجو هنايا واحد الفلفل، واحد البصله مويه ولا المهم غادي الكبيره مقطعه، والفلافل الالوان الصفر هذا والاخضر والاحمر. غادي نحتاجو هنايا صدر الدجاج هو مقطع دي بتي مورسو، والشامبينيون هذا شامبينيون الكونسيرف حتى هو مقطع صغير. وهنا الفرماج، ممكن ديروا الفرماج الاحمر اولا هذا درت لي مونطال اللي تيتباع هكذا محكوك في هذا في واحد الباكي. المهم قلت لكم مليحه وبزيره والزيت. خلاص باش نبدلوا هادو غادي نحتاجوا هذا نديروها كامله كاع دقه واحده. صافي نديرها فوق البوطه تتقلى مزيان، تدبل مزيان، وغادي نحيدوها من المقله. وداك الزيت اللي بقى غادي نديرو فيه الدجاج حتى يطيب حتى هو شويه. هنا راه ديجا داير غير نص طيبه، غنكمل ليه الطياب ديالو وندير معاه هادو لي شامبينيون. وبالنسبه للفرماج خلاص غادي نديرو حتى الاخير، عاد غادي نرشو فوق لاباري اللي غادي نديرو. اي بالنسبه للاباط من بعد ما تسرحت طلقتها هكذا بالمدلك، وحاولت نديرها هكذا على المول، نكرسها مزيان ونطلعها هكذا مع الحاشيه، وهكذا تنشكها مزيان بالفورشيت باش ما تنفخش هكذا على المول. وهكذا ديما ما نساوش الحاشيه حتى هي هكذا نشكوها بالفورشيت. المهم دابا غادي نحطها على جنب باش نصاوب لاباري اللي غادي نديرو معاها. بالنسبه لهذه الفلفله والبصله هما من بعد ما تقلاو يجيو هكذا على هذا الشكل. وكي قلت لكم داك الزيت اللي بقى منهم تنصوتو فيه هكذا الشامبينيون وصدر الدجاج. المهم بالنسبه لاباري غادي نحتاجو فيها هنا كي تشوف معايا عندنا 3 البيضات وواحد الكاس ديال الياغورت ناتور ماشي سكري، المهم من السوس. وممكن ديروا حتى لا كريم فريش حتى هي تجي مزيانه، وزعما تعجبوا الحاجه تكون نيت مره ممكن يديرها.
ما كانش يدير غير هذا، رشيشه ديال الملحه، بليطو رشيشه ديال الملحه ورشيشه ديال البزار. بالنسبه للتحميره غادي نرشوها من الفوق للتزيين. وعندنا هنايا 4 نقول حتى 5 المعالق كبار عامرين مزيان ديال الحليب. غنبداو في هذا. نديرو هكذا البيض، نزيدو عليه هذا، يمكن نديرو كلشي في دقه واحده ماشي مشكل. واحد رشاشه ديال البزار، رشاشه ديال الملحه ماشي بزاف حيت ديجا لا فارس فيها الملحه. صافي نضربوه مزيان. مع هو هنايا كي تشوفوا معايا لابطارين بعد ما خلطناها مزيان صافي، يعني تجرسوا المقادير مزيان. تنبداو في التعمير ديال الكيش ديالنا. اول حاجه تنبداو بها هو هاد الفلفله والبصله، هما اللي تنديروها في الطبقه التحتانيه. تنديرو فوق منه هكا الدجاج والشامبينيون. وتنديرو الفرomage. وبالنسبه للفرomage من الاحسن يدار هو التحتاني عاد دار عليه لاباري، حيت الا دار من الفوق حتى تنديرو لاباري نديرو تيقدر هو تيدوز ليه هكذا التحمار، تيقدر يتحرق يتحمر قبل ما ان لاباري طيب. يعني سي ميو هو الاول نديروه هكذا على هاد لافارس. وعاد تنهزو هكذا. استعملت انا هاد المغرفه اللي غارقه شويه باش تهز ليا لاباري مزيان. هو سي ميو كي قلت لكم تستعملوا هكذا شي حاجه اللي تبدا تكبوا بها بشويه بشويه باش ملي تكبش هكذا تكون في بلاصه واحده اكثر من بلاصه اخرى تيجي هكذا احسن. يعني تديروه بالقياس بشويه بشويه. وهكذا كيف تشوفون بعد ما تنوزعوا لاباري ديالنا هكذا على الكيش، تنديروا هكذا واحد الرشيشه ديال الربيع من الفوق. هذا غير التزيين تيزيد واحد الشكل زوين في الاخر باش يتحمر. وترشوا هكذا شويه ديال التحميره من الفوق. صافي تندخلوه الفران حتى تنحسوا بلا باط انها طابت، يعني نشعلوا ليه العافيه من التحت. ومن بعد ما نشوفوا بانها طابت من التحت عاد نشعلوا ليه العافيه من الفوق حتى نشوفوا هكذا تحمر وتقاطينا. المهم يكون فيه شي لوين هكذا ذهبي وصافي يكون هذاك ديك الساعه يكون واجد. ها هو كي تشوفوا معايا من بعد ما طاب الكيش ديالنا وتحمر خدا هاد اللون ذهبي هكذا على وجهه. درت ليه هكذا كتزيين، درت ليه 3 ديال لي طوماط سوريز هكذا من الفوق وقدمته هكذا مع عصير ديال الليمون والحامض. هاو كي تشوفوا تيجي زوين وتطلع واحد الريحه يا سلام تتشهي. شفتوا انا عزيز عليا ما صبراش عليه. والمهم ها هو نتمنى تجربوه ان شاء الله ويصدق معكم ان شاء الله ويعجبكم كيف ما تيعجبني. غادي نقطعو باش تشوفوا كيجي الشكل ديالو. كما كتشوفوا تيجي هكذا، تجي هذيك لافارس هاد الشكل، ولاباط ديالو تتكون فين ومحمره هكذا من التحت.
تيبان لكم فوالا. المهم تجي هكذا محمره لاباط ديالو، تيجي بهذا الشكل. نتمنى يكون عجبكم عجبكم الفيديو. ما تنساوش لي لايك ولي كومونتير، البارطاج تاعو علاش لا. هكذا تنقول لكم بصحتكم وخليت لكم الراحه، وبسلام عليكم في فيديو جاي ان شاء الله.